اهلا بيكم في الفيديو ده. النهارده هنعمل ان شاء الله الكبده الاسكندراني زي بتاعه الشارع بالظبط، 5 دقايق وهتبقى جاهزه من غير اضافات ومكونات كتير. عندي ربع كيلو من الكبده مش بتتغسل خالص، وبعدين بقطعها لشرايح صغيره، بس المهم نستخدم سكينه حاميه. وده هيكون شكل شريحه الكبده بتاعتنا. كده خلاص، كده تمام قوي. قطعنا الكميه كلها. اول حاجه معايا هستخدم بصل شرايح وفلفل رومي الوان وفصين ثوم مهروسين وطماطم مكعبات وقرن شطه هقطعها مكعبات صغيره، ومعلقه صغيره من الملح ومعلقه صغيره من الشطه ومعلقه صغيره من الكزبره ومعلقه صغيره من الكمون. وبعد كده في طاسه على النار هحط 3 معالق من الزيت النباتي، وهنزل بالكبده وهنقلبها لحد ما تاخد لون وتاخد الصدمه الاولانيه وتبتدي تدخل في مرحله السوا. وبعد كده هنحط بقى البصل عليها ونقلبها ونديها تقليبه لحد لما لونه يبقى شفاف وذهبي كده. وبعد كده هنزل بالثوم المهروس بتاعنا وهقلبه مع الكبده، وبعدين هنزل بمعلقه من الشطه ومعلقه من الملح ومعلقه من الكزبره ومعلقه من الكمون، وهقلب كله مع بعضه. بعدين بقى هضيف الفلفل الالوان بتاعنا، وهضيف كمان قرن الشطه اللي انا قطعته مكعبات، وهقلب كله مع بعضه. وهسيبها كده حوالي 10 دقايق على النار. بس كده، شايفين الحلاوة تهبل. شايفين الجمال؟ حلوة قوي تجنن. حطوها بقى في سندوتشات وحط عليها سلطة الطحينة. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير. سلام.